السلام عليكم. اليوم غنزيد لكم الكيكه فيها 4 البيضات وشوية د الملحة وزلافه صغيرة ديال الكوك او جوز الهندي، والكاس ديال سنيده كبير، كاس كبير، والكاس ديال الزيت، وواحد vanille، جوج خميرات حمرين، وشوية الكاكاو ودانون vanille والدقيق، زلافه ديال الدقيق والخل والملحه. وغادي نهز المح ديال البيض معزول وغنطرب به هنايا في الطراب، ومن بعد غنرجع لكم جديد. كما كتشوفوا دابا حطيت واحد الزلافه فيه غير الصفر ديال البيض، وهاد الزلافه درت فيه المح ديال البيض ولا البيض ديال البيض. دابا غادي نكب هنايا المح ديال البيض وغادي نطربو مزيان. كما كتشاهدوا دابا المح ديال البيض كيولا. دابا غادي نكب الصفر ديال البيض، 4 ديال البيضات، غنطربو ثاني. كما تتشاهدوا دابا طربنا المح ديال البيض ومن بعد الصفر ديال البيض. دابا غادي نكب سنيده، كاس كبير ديال سنيده، وغادي نكب الزيت، وغادي نكب واحد فاني، وغادي نكب شوية ديال الملحة، شوية ديال الخل، غير شوية. ودابا غادي نطرب كل الخليط. دابا غادي نضيف الكوك او جوز الهندي، غادي نزيد ثاني نطرب. دابا غادي نكب الياغورت او دانون او الزبادي كريمي، غادي نخلط. دابا غادي نضيف كاكاو، غادي نكبو على الخليط ديالنا. دابا كبينا كاكاو، غادي نخلط الخليط ديالنا. دابا ملي خلطنا كاكاو جيدا، دابا غادي نكبو الدقيق، نكب شوية، خليت شوية من بعد. دابا غادي ندير جوج خميرات ديال الحلويات، دابا غادي نكب خميره ديال الحلويات جوج، الثانية، وغنخلط الخليط ديالنا. نخلطو الدقيق مع خميره ديال الحلوى جيدة. غادي نبقى نزيد الدقيق دابا غنكب شوية ديال الماء. دابا غنخلط. كما تتشوفوا الكيكه ديالنا طربناها مزيان، الخليط ديالنا كما كتشوفوا هنا كاينه الطبسيل ديال كتحط في الفرن، والدقيق والزبده وهاد القاعد. دابا غنوري لكم كيفاش غنديرو. غادي نهز الزبدة، غادي نديرها لهنايا كامل هكذا بحال هكذا، نديرها كامل ونرجع لكم من جديد. ودابا غادي نكب شوية الدقيق. باش ما تلصق لينا الكيكه. وانا اصلا فكرت واحد الفكره، انا ندير داك القاعد ديال الزبده. ندير بحال هكا دايره، ونحاول نقادو. هاد الجناب هادو الا بحال غادي نقطعهم بالمقص. كما تتشاهدوا قديناها مزيان. دابا ها الخليط ديالنا غادي نكبها هنايا، بسم الله. كما تتشاهدوا الخليط ديالي كبيتو كلشي هنايا. كما كتشاهدوا الخليط ديالنا كبيناه في ال moule ديال الدجاج. كما كتشاهدوا درنا الخليط ديالنا في ال moule ديال الدجاج، ودابا غادي ندخلوه في الفرن، ومن بعد غنرجع لكم من بعد ما يطيب الكيكه ديالنا ونوريكم الشكل النهائي ديالو. دابا غادي ندير سنيده والماء باش ندير ال sirop باش نسقي به الكيكه ديالنا. غادي ندير 2 معالق صغار، وغادي نكب الماء، وغادي نديروه فوق العافيه ونرجع لكم من جديد. كما كتشوفوا الكيكه ديالنا خرجناها من الفرن. ها الماء والسكر اللي درنا ولا بحال كريمه. وهنايا غادي ندوب فيه الشوكولا، غادي نديرو في الحمام مريم، غادي نكب فيه نص كاس ديال الزيت وكاس صغيور ديال الحليب والمعلقه ديال الزبده وشوكولا. غادي نديرهم فوق النار حتى يولي الشوكولاته ديالنا جاهز، ونرجع لكم من جديد. ومن بعد غادي الكيكه ديالنا غادي نحطها في شي اناء ولا في شي تبصيل، ومن بعد غنرجع لكم من جديد. ها كيفاش غادي نديرو الكيكه. الا غنخرجوها غندير بحال هكا، الا غنحيدوها غندير بحال هكذايا، حيت المقله اللي كاينه في تحت التبصيل اللي كاين في تحت سخون، غندير بحال هكا هادي. بسم الله، تسنايا. غندير بحال هكذا. واخا مازال ما خليتها تتبرد باقي سخونه، نحيدها بشويه. Normalement نخليها حتى تبرد شي شويه ومن بعد نحيدها، ولكن انا ما خليتهاش. كما كتشاهدوا ما تحرقاتش ما والو، هادي كتحميها وما كتنسقش لينا. شتي ها هي الكيكه ديالنا. دابا غادي نسقي الكيكه ديالنا بداك ال sirop اللي درنا، غادي نسقيها مزيان بحال هكذايا. دابا غادي نكب الزبده تقريبا معلقه كبيره وكاس صغير ديال الحليب ونص كاس ديال الزيت، وغادي نحط الشوكولات وغادي نديروه في حمام مريم، ومن بعد رجعت لكم من جديد. دابا الشوكولات ديالنا درتو في الحمام مريم، بان ليا بحال الماء، غادي نزيد الشوكولات. دابا ملي نضيفنا الشوكولات غادي نضيف كاكاو، غادي نضيف كاكاو، غادي نحرك. Oh my God.